راديو الجيل الذهبي. وجسمي صعب سهرت معي وعندي كتير كلام، عندي كتير كلام، بقدر كتير بقدر كتير. جسمي صار جسمي صار وسهرت معي الروح، معي الروح، وعندي كتير كلام، عندي كتير كلام، بقدر وجسمي. كل واحدة مش فنان فقط، يعني الفنان والشاعر والملحن والصحافي والكل، معناتها نحن بلادنا، معناتها احنا بلادنا، معناتها انا ما نتكلمش على روحي وحدي، نتكلم على الفنانين الموجودين الكل، معناتها الفنان التونسي الحقيقة معناتها للأسف الشديد بس في ما نعرفش احنا نبيعوا على الفن مش انا je suis pour معناتها ما عندوش حدود، لكن نحن زاد معناتها فما مشروع وطني، احنا مستوى مسؤولية، مستوى مسؤولية، يعني فوق هذيك لازم يعني مش اي حد يغني في الانتاج، ولا اي حد ان شاء الله نتمنى ان كل المهرجانات انهم يكونوا في مستوى الجمهور، الجمهور الحاضر، الجمهور اللي دعم، نحبوا معناتها نقدموا نقدموا الانتاج التونسي، نقدموا المغنيين التوانسه اللي عندنا نحطوهم en valeur. Il faut savoir mettre en valeur l'artiste tunisien. C'est ça اللي عشت فيه الفنان التونسي. أمينة، أهلا وسهلا، مرحبا بك. أمينة، شو بدنا الخيمة؟ Il faut mettre en valeur l'artiste tunisien. الحق أكثر artiste محطوطة en valeur. رغم اللي إنتاجها مش برشا برشا، معناها دقيقة أمينة، هي أمينة فقط أنك تقول ما فماش ضمير مهني. C'est trop dit، c'est trop dit، c'est trop dit. نعرف رايك، نعرف رايك ونحترمه أمينة. اسمعني رايك ونحترمه. انا c'est pas un grand respect pour vous، parce que normalement كم زهريه dans un autre monde، تعرف فنان كيف المسرح حفله، il est en transe déjà. انا je parle مانيش معناتها bien concentrée، mais c'est par amour ليك واحترام كبير ليكم اللي معناتها je suis en train de discuter avec vous. Je dis ce que je pense, voilà ce qu'il y a, et je le dis. معناتها بصوت عالي، فهمت؟ انا الكلمه الاخيره اللي نحب نوصلها انه معناتها بلادنا قبل كل شيء، احنا نحبوا بلادنا، بلادنا ننظم التونسيه بالمهرجانات، معناتها مش اي حد يكون موجود في المهرجان. C'est ce que je. sens. Bien sûr, قلت نحترم رايك، اما ما عندكمش gendarmerie, mais c'est produit. لا لا، انت ما نقولكش، انت tu pas je dis n'importe quoi, madame. ما قلتش ما عندكمش gendarmerie المهنيه، قلت انا مهرجان بنزرت بالذات قررت اني نغني. ما تفكر في الكلام، لازم تسمع الكلمه اللي قلت. انا نتمنى انه مهرجان بنزرت يقعد متالق دائما، وانه ما نشوفوش المشهد اللي شفناه العام اللي فات، اللي كان مشهد محزن بالنسبه لي انا كفنانه، مشهد محزن لانه il ne ressemble pas au public نتاع بنزرت اللي انا معناتها تربيت عليه وعشت فيه. انا مره غنيت في بنزرت هناك dans le temps، كنا نغني avec un public comme ça، وفجاه ال sonorisation معناتها تقصت et le public معناتها ما تسمع في حتى حس، ونغني من غير micro pendant, je chantais من غير micro pendant 10 minutes، من غير حتى sonorisation, et le public qui était là, il bougeait pas, il était en train d'écouter.